السلام عليكم، نتمنى نلقاكم الفيديو بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم العصير اللي داير حالة في مواقع التواصل الاجتماعي، وغادي نعرفوه مع بعضنا واش نديروه في قائمة تحضيرات رمضان ولا لا. يلا بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. غادي ناخذ هنا واحد جوج ديال الحبات كبار ديال الجزر، غادي ناخذ طرونش ديال الليمون يعني وجوج حبات ديال الليمون، واحد نص حامضة، وغادي ناخذ واحد جوج تفاحات متوسطين الحجم ولا تفاحة كبيرة، وحبة ديال البنان. غادي نديرو خيزو كيتسلق، يتسلق غير نص سلقه يعني كيبقى واحد شويه هكا صايم. غادي ناخد داك خيزو غادي نطحنو مع التفاح مع الليمون ومع الحامض، ومع شويه سنيده. بطبيعه الحال بالنسبه للسنيده يعني تحليو باش ما بغيتو، تقدري تحلي حتى بالعسل. بغيتي تحلي بسنيده ديري غير شي شويه لان كلشي راه حلو. يعني هكا قياس واحد جوج معالق حتى لثلاثة د المعالق بركة بحال يجيك هذاك الجهد. صافي كطحن التفاح واخا تخليه بالقشور ديالو ماشي مشكل لاننا غادي نصفيوه من بعد. كدير معاه هكاك واحد جوج حتى ثلاثة ديال الكيسان د العنبه ديال الماء، وكطحن حتى كتحصل عليه بحال هذا الشكل هذا. كناخذوه كنبداو كنصفيوه بواحد الصفايه، وكنبقاو كنحركوه هكاك شويه بشويه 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 حتى وكان هكا كيتعزل، وكيبقاو غير دوك الشوائب ديال الفواكه. صافي ومن بعد عاد كناخذوا داك العصير اللي تبقى لنا، وغادي نطحنوا معاه واحد البنانه. هنا انا كان ما بقاليش البنان، بقات لها غير هذيك صغيره. نتوما حابه تعملوا تطحنوا مع جوج ولا وحده كبيره مع هذا القياس اللي جربت معكم. وكنحصلوا عليه بحال هذا الشكل كيصدق تبارك الله ثقيل وبنين بنين ما تشبعيش منه. صراحة عصير اللي يمكن لك تعتمدوا في تحضيرات رمضان ولا في هكا في الشهر الكريم، لأنه غني بزاف بالفيتامينات، هكا فواكه متنوعة. كوكتيل ديال الفواكه تبارك الله. كيجي خاتر، كيجي بنين، وكنتمنى تجربوه وتردوا عليا، لانه كما قلت لكم تينا غير شفتوه في مواقع التواصل وبغيت نجربوه معكم. كيصدق واعر واعر بزاف. يلا نخليكم في امان الله وحفظه، والى وصفه اخرى ان شاء الله. البنات الا بغيتو نبقى نشارك معكم بحال هكا الوصفات اللي كيكونوا هكا في المواقع ونشوفهم واش صادقين ولا ما صادقينش، كتبوها لي في الكومونتير وغادي نشاركها معكم بكل فرح. يلا خليتكم في امان الله، باي باي.